متابعين ديالي داخل وطن خارج وطن، كي لاباس عليكم؟ اليوم بغيت نشارك معاكم واحد الوصفه اللي هي تجميليه ديال تحت الكتفين، كتخلي فيهم واحد الرائحه طيبه. واذا عجبتكم القناه ديالنا ما تنساو تشاركوا في قناتنا، ديرونا لايك، تفعلوا الجرس، خلينا كومونتير زوين. شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على اللايكات ديالكم، ونشوفوا الوصفه ديال مام. السلام عليكم المتابعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ديال مع الصحه خارج الوطن وداخل الوطن. هذا النهار غادي نديرو واحد الوصفه ديال تحت الدرعان ديالكم، ما كيبقاوش فيهم الريحه، كنديروها كتبقى زوينه وتبقى تعطي واحد الريحه زوينه. معلقة ديال المسك، معلقة ديال البودرة ديال الأطفال، معلقة ديال الشبة، كديريهم كتقي، تحاولي تخلطي داك الخليط مزيان. ملي كتمشي للحمام، ملي كتخرجي من الحمام كتمسحي تحت الدرعان ديالك وكديريهم، كتبقى سيمانه والريحه كتعطي من تحت الدرعان ديالك. وملي كديريهم من بعد كديريهم حتى الرجلين ديالك، الرجلين ديالك، الاقدام ديالك، والصبع ديالك، وما بين الصبعان ديالك، ما بين هذه كديريهم، كتعطي واحد الريحه رائعة، كتعطي واحد الريحة زوينة بزاف. هادي احسن من هادوك الريحة الاخرى، وحسن من ديك الريحة ديال اللي كتنشريوها من عند مالين التجميل. وهادي هاد الوصفة هادي كيديروها الناس ديال صحاب بكري، هاد الوصفة هادي كيديروها، ما كانش صحاب بكري عندهم هاد الريحه، ما كانتش الريحه، ما كانت شي حاجه، كان المسك كيعطي الريحه طيبه وكيعطي الريحه مزيانه وكيعطي الريحه. كان العيالات بكري ملي كيخرجوا كيمشيو الافراح ولا كيمشيو لشي حاجه كيقبضوا غير داك المسك، اما كيديروه في الجلابيه ديالهم ولا كيديروه في درتهم ولا كيديروه في بسطامهم. ملي كيحلو البسطام ديالهم كتعطي واحد الريحه زوينه ديال المسك، وكيديروها في الوجه ديالهم ملي كيمشيو كيحضروا الافراح وداكشي، ريحه المسك كتبقى تعطي منهم. الناس ديال صحاب بكري كاين كيديروها، وكنتمنى ديروها وتجربوها وديروها. وهذه احسن وصفه ديروها للبيطان ديالكم، احسن وصفة هي هذه، ونتمنىكم تجربوها وديروها. وكنتمنىكم خارج الوطن وداخل الوطن الله يرحمكم الوالدين، ديروا لنا جيم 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 جيم، وبالسلامه عليكم والله. وشكرا شكرا شكرا بزاف. واذا عجبتكم القناه ديالنا ما تنساو تشاركوا في قناتنا، ديروا لنا لايك، تفعلوا الجرس، تخلونا كومونتير زوين. شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على اللايكات ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم، وبسلامة المتابعين ديالي.